تقريبا كاع les businessmen كيهضروا على asset. شنو هو asset؟ شنو هو un asset؟ خصنا نعرفوا بان un asset هو الاصل. الاصل هو الحاجة اللي عندها واحد القيمة وتقدر ترد لك عائد او لا. مثلا الدار راه c'est un asset، ان تقدر تسكن فيها وتقدر تكريها، ومع الوقت كتطلع لها القيمة ديالتها. هي لا كريتيها راه كتدخل لك الكرا كل شهر ولا كل مده، وكتدخل لك الكرا و même temps هي القيمة ديالتها normalement كتطلع مع الوقت، لان المنطقة اللي فيها هي مثلا ك développa وداك الشيء وكتطلع مع الوقت en théorie. طبعا تقدر تكون une action ديال شركة انت كتشريها وانت كتسمى مساهم في هذيك الشركه. يعني الشركة من كتدخل الارباح، الا كانت كتقوم بتوزيع الارباح على المساهمين راه كتاخذ انت جزء من الارباح. un asset مثلا يقدر يكون ذهب، عندك الذهب كتشريه كتحطو، راه c'est un asset هو اللي هو كتزاد ليه القيمة ديالته مع الوقت. الفضة حتى هي، يعني كاع المعادن النفيسة راه c'est des assets، يعني بواحد الطريقة نقولوا.